ست بشوشة وجميلة في الأربعينات من عمرها بتقولي من صغري ربنا أكرمني بابتلاء فعندي إعاقة في رجلي، بس كنت راضية جدا وعمري ما حسيت بأي نقص. بتقول من سنة اتقدم لي شخص محترم جدا وكنت فرحانة قوي إني أخيرا لقيت شريك حياة. من فرحتي بعد الخطوبة دخلت على فيسبوك وعملت لايف ايفنت إني اتخطبت يعني. بتقولي بشوف بنات كتير بتعملها وكنت عايزة أجرب الإحساس ده زيهم. كملت كلامها وقالت عدد بسيط جدا اللي عمل لي لايك، بس اللي لفت انتباهي التعليقات. دخلت لقيت ناس حاطة علامات استفهام، ناس حاطة مبروك وجنبها علامات تعجب، بس اللي كان أكتر من كده إني لقيت واحدة عاملة فيس بيضحك كتير وكتبت لي ودي كدبة ابريل ولا ايه. بتقولي بعد شويه اتكسفت وعملت البوست ده ان انا بس اللي اشوفه عشان يعني كفايه كومنتات لغايه كده. قالت لي انا جيت لك عشان ما بقتش راضيه عن اي حاجه في حياتي وغضبانه من كل حاجه، وطول الوقت بسال نفسي ليه ابقى انا اللي عندي اعاقه في رجلي واللي عندهم اعاقه في قلوبهم عايشين ومبسوطين. كسر القلوب ابدا مش بالسهل. كلمه ممكن تقولها في وقت عادي وشايفها عاديه تقلب بيها حياه شخص وتهز اتزانه وثقته بنفسه وتهدم التصالح وشويه الرضا اللي كان بينه وبين نفسه. مش معنى انك محقق حاجه غيرك محققهاش ان